سؤال اليوم، شو هي أكتر كذبة بكذبوها الشباب وشو هي أكتر كذبة بكذبوها البنات؟ أكتر كذبة بكذبوها الشباب. شايفاها البناية؟ هلا أبي. عندي بيت فيها. ما بيكذبوا البنات. بنات ما بيكذبوا. لا لا ابدا. انه ما بيحبوني. إنه ما بيحبوك. هيك كذبة. والله لعيشك ملكة. نمت بالغلط. أنا عامل رعب للشباب كلهم، بس دقي لي دقي لي إذا في أي مشكلة دقي لي. أنا أسلحة، الأسلحة كلها لإلي، كل شيء في أسلحة بلبنان لإلي. أنا الكل بخاف مني، الكل. ماني حاطة make up. أنا ماني حاطة make up. كتير إنه عندك، أنا ورفيق كنا برا، بس إنه ما بيكونوا بالحم، بيكونوا بيكذبوا إنه رايحين على التواليت، بيروحوا بيلعبوا جول. في عندي كتير كذبات للصبيان، خصوصا اللي عندنا بصف عنا كريم وموسى أكثر كذابين بالصف. أنا بحبك وما بشوف غيرك بحياتي كلها، وأنا عندي إياكي أولوية بحياتي، بس ما قصدي على بوزنة. وزنة؟ وزنة. مين كذب عليك بوزنة؟ كتار من أهلي وجيري يعني. ماشي. وانتي special واول مره بحب بحياته، وانتي نبض قلبه، وانتي روحه، وانتي عمره، وانتي فتاة احلامه، روحه، وراح يجي يتقدم لك. كذاب كذاب، بكذب عليكي وعلى امك، كذاب. انا ما بحكي بنات فما بعرف. هو ما بيحكي بنات فما بيعرف. ايه انه الناعمين هن جعفر. ما بعشر كذابين. بخاف عليكي مثل اختي، بعتبرك عرضي. في كتير. انت الوحيدة، اول وحدة بحياته. في حدا غيرك؟ اول مرة بحب. ما حاتركك. تستاهلي واحد احسن مني. انت اول بنت بحياتي. انه انا ماني حاطة make up. انا ماني حاطة make up. انت اعوذ بالله. كل شيء بيكذبوا. كل شيء بيقولوا. كل شيء بيقولوا كل شيء بيقولوا كذب. لما بتقلك انه انا بحياتي مني حكي شباب. بس أكثر كذبة إنه بتقلك sorry هلا فات من النوم. Sorry كنت نايمة. ايه. هاي العيون.